يا هي الدنيا مو ركض بركة، الدنيا مو ركض بركة، يراد راحت بيال. الدنيا مو ركض بركة، يراد راحت بيال، والعزة عزت النفس، العزة مو بالموايال. تحية الجمال ابو شايان. الدنيا مو ركض بركة، يراد راحت بيال، والعزة عزت النفس، العزة مو بالمال. لا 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 ابويا يا ابويا، لكن وقتنا صعوب. لكن وقتنا صعوب وتراد بي الحيال، لا عمل فان بعد لا نشد عن الخال. لا عمل فان بعد، لا عمل فان بعد، لا نشد عن الخيال. لا حكاية قالوا إلو حكاية التنقال، لا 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 حكاية قالوا إلو، لا حكاية قالوا إلو وحكاية التنقال. غثن الصديق اللي ورجت عن الحال، بويا غايظني وشعب قلبي خايف. غثن الصديق الذي ورجت عن الحال، إذا ما تريدني قول ليش تضم علي، ترى انت تصير مسؤول إذا شي صار بي. إذا ما تريدني قول ليش تضم علي، وترى انت تصير مسؤول إذا شي صار بي. قل بقلبك اجضام لا تعيشني بوهام، قل بقلبك اجضام لا تعيشني بوهام. كلش ولا احس تلعب علي، كلش ولا احس تلعب علي. حبيت غيري ماكو داعي تخفي، واذا بعدك تحبني انا بروح اوفي. اذا حبيت غيري ماكو داعي. خفيف، واذا بعدك تحبني انا بروح اوفي. برد حكي واشوف ايش فيك ما بيك، ساكت ورد حكي واشوف ايش فيك ما بيك، لا نفترق لو نبقى سويا. تحية لصالح ابو فؤاد. اذا ما تريدني قول ليش الظلم علي، ترى انت تصير مسؤول اذا شي صار بي. اذا ما تريدني قول ليش الظلم علي، وترى انت تصير مسؤول اذا شي صار بي. قايل بقلبك اجضام لا تعيشني بوهام، قل بقلبك اجضام كلش ولا احس تلعب علي، عكلش ولا احس تلعب علي. تحية لسيد مهدي ابو صالح، وتحية العباس ابو جاسم سويدي. إذا حبيت غيري حاجينا بصراحة، حتى انت هم ترتاح وانا اشعر براحة. إذا حبيت غيري حاجينا بصراحة، حتى انت هم ترتاح وانا اشعر براحة. ساكت ورد حكي واشوف ايش بيك ما بيك، ساكت ورد حكي واشوف ايش بيك ما بيك، لا نفترق لا نبقى سوية، على نفترق لا نبقى سوية. إذا ما تريدني قول ليش الظلم علي، وترى انت تصير مسؤول إذا شي صار بي. قايل بقلبك اجضام لا تعيشني بوهام، قل بقلبك اجضام لا تعيشني بوهام، ليش ولا احس تلعب علي. تحية من علي ابو حسين وشباب ساسان. تحية السيد صالح السيد جعفر، اهلا وسهلا. إذا حبيت غيري حاجينا بصراحة، حتى انت هم ترتاح وانا اشعر براحة. إذا حبيت غيري حاجينا بصراحة، حتى انت هم ترتاح وانا اشعر براحة. ساكت ورد حكي واشوف ايش بيك ما بيك، ساكت ورد حكي اشوف ايش بيك ما بيك، لا نفترق لو نبقى سوية. تحية لسيد كريم ابو اهلا وسهلا، 100,000. تحية لسامي سعدي. وتحية لمخيلف أبو سامي. إذا حبيت غيري حاجينا بصراحة. اشعر براحة اذا حبيت غيري هاجين بصراحة حتى انت هم ترتاح ما اشعر براحة ساكت ورد حجي واشوف وش بيك ما بيك ساكت ورد حجي واشوف وش بيك ما بيك لا نفترق لو نبقى سويا لا نفترق لو نبقى.